Bien sûr عمورة انا لي يلعب les deux attaquants parce que il faut essayer de gagner les deux، سليماني وبونجاح. عمورة ولا دخل محرز واش عليه، بصح يخرج والناس لازم يكون. يعني سليماني وبونجاح يلعبان مع بعض، وعمورة يكون في الجهة اليسرى. اليسرى، bien sûr. نعم، والجهة اليمنى يكون على بالي انا je pense que محرز راح يبدا. كيما راهم يقولوا كاع جماعة راح يبدا، ولا يبدا ولا لعب مليح tant mieux، ولا ما دارش يخرج تمتم ويدخل والناس. فهمني، خاطرش مقابله لازم تجيب 3 points، ماشي ماهيش مقابله اللي راح دير ال nul ولا. نعم، ميدو اثرت نقطه. وكاين وشنو il faut libérer شوية ايت نوري. عطال نقولوا واش عليه، mais ايت نوري انا je pense هاد le joueur هذا il est plein de qualités، il faut libérer le couloir. كي يكون طالع بالكرة انا نشوف كل ما يجي طالع بالليل يقعد fixe ولا de temps en temps يحب يدخل هكذا يصيب بونجاح. ان شاء الله بونجاح se rapproche شويه. ان شاء الله في مواجهة موريتانيا نشوف عمل افضل للاذرع الهجومي. راح يقول لك انا راضي، واحد ما يقول لك انا راضي، يعني on aurait aimé كون ربحنا، ولكن نوليو نقولوا راضي لان on a égalisé، هما اللي كانوا chaque fois يماني في le score. On aurait aimé نربحوا لان on a raté trois occasions de but مع الاول، donc لو كان ماركيناهم كنا ناسيريو نقتلوا الماتش وناسيريو la victoire، ولكن ال football est ainsi. شفنا امور ملاح اليوم par rapport الماتش اللي فات، l'équipe تحركت شويه، لعبت خير من المقابلة اللي فاتت، ولهذا مازال des réglages certains postes ما مشي يدوروا ويمدوا كما يلزم الحال، ولهذا ان شاء الله المقابلة الجاية نشوفوا احسن ان شاء الله.